عسلامة ومرحبا بكم في القناة. تحبوا تعرفوا كيفاش ناخذوا ونحسبوا كمية الفاكهة 25 على 25 اللي هي تجي 900 جرام فاكهة. تاخذوا calculatrice ومرحبا بكم نحسبوا مع بعضنا الكمية كيفاش. donc نحسبوا الضلع في الضلع، يعني 25 في 25 نلقاو ال quantité متاع اللوز المرحي. باهي، وبعد باش نلقاو الفاكهة الأخرى متاع اللي نحطوها في الوسط كيما اللوز مثلا ولا بوفريوة وإلا pistache وإلا مخلطين الثلاثة مع بعضهم، نحسبوا الكمية متاع اللوز ونقسموهم على اثنين. كمية اللوز اللي تحصلنا عليها كيف ضربنا الضلع في الضلع هذيك نقسموها على اثنين، وهكا نتحصلوا على كمية الفاكهة اللي تتحط في الوسط. هذا هو النتيجة متاع العمل متاعنا.